الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأكرم وعلى آله وصحبه ذوي المجد والكرم، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته من العرب والعجم. إخواني في الله، أولا أحييكم بتحية عطرة مباركة مسنونة، تحية الإسلام والمسلمين، وتحية أهل الجنة في جنات النعيم. السلام عليكم ورحمة الله. أن هذه الحصة حصة المحاضرات، وقد عينت للقيام بهذا، فإن شاء الله نحن نلقي أمامكم كلمات تفيدكم جدا إن شاء الله تجاه الحصول على المهارة والبراعة والإتقان والإجادة في هذه اللغة الكريمة، يعني اللغة التي تجمعنا في صدد ذلك. إن اللغة العربية لها أهمية بالغة ولها فضائل وخصائص، فضائل في الشريعة الإسلامية ولها مكانة مرموقة. فلذلك إن شاء الله سأبين في هذه المحاضرة تعريف اللغة العربية، فضيلتها وخصوصيتها، يعني تعريفها، فضائلها وخصائصها، مشاكلها وحلولها، أهميتها وكيفية الحصول عليها. يعني نبين إن شاء الله أمامكم جميع ما يتعلق باللغة العربية الكريمة، كي نستفيد من هذه المحاضرة وكي نتمهر في هذه اللغة بكل معاني الكلمة، يعني حوارا ومناقشة وخطابة، فهما، درسا وتدريسا وما إلى ذلك من الطرق لإلقائها. فأيها الإخوة، أولا أشكر الله تبارك وتعالى على أنه قد أتاح لنا هذه الفرصة الذهبية، وعلى أنه قد وفقكم أنكم قد تجمعتم وجئتم من بيوتكم وتركتم أوطانكم وتخلصتم أنفسكم للحصول على المهارة في هذه اللغة الكريمة. فهذا من فضل الله علينا وعليكم أننا قد تخلصنا أوقاتنا لهذا العمل، وهذا يدل على أن فيكم رغبة صادقة وشوقا بالغا في صدد هذه اللغة العربية. فأدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقكم وإيانا جميعا أن نجتهد اجتهادا بالغا، وأن نكثف جهودنا المتواضعة في الحصول على المهارة في هذه اللغة الكريمة. عندي كتاب اللغة العربية للأمين العام لهذه الدورة لهذا المعهد الإسلامي العربي الشيخ حماد الكريمي، حفظه الله ورعاه ومن كل شر وقاه. وإن شاء الله سنبين في ضوء هذا الكتاب. وقد قلت أمامكم قبل هذا أن هذا العصر الذي نمر به عصر تضاءل فيه رغبة الطلاب واشتياقهم إلى نيل المهارات والكفاءات المتنوعة التعبيرية والإنشائية بالعربية الفصحى. يعني أن الطلاب خاصة لا يتوجهون ولا يقبلون على الحصول
في هذه اللغة الكريمة، مع أنكم تعرفون وكلكم تعرفون أن جمال الحياة بجمال علم النبوة، أن جمال الحياة بجمال علم النبوة، وجمال علم النبوة بجمال يعني والحصول على المهارة في العلوم النبوة كيف يمكن؟ بالمهارة في اللغة العربية الكريمة. فعلم من ذلك أن الحصول على المهارة في العلوم الدينية والإسلامية لا يمكن إلا بالمهارة في اللغة العربية الكريمة. فلذلك علينا أولا نحصل على المهارة في هذه اللغة الكريمة. ولكن ما شاء الله أنتم ونحن قد أتينا هناك للحصول عليها، فهذا المقام للمسرة، وهذا من بواعث الفرح والسرور. نعم، فاللغة العربية الكريمة أولا أسلط الضوء على فضائلها. إن الله تبارك وتعالى خلق في هذا العالم كثيرا من الأشياء، واختار من ذلك الأشياء وفضل بعضها على البعض، صح؟ كما خلق الله تبارك وتعالى في الأسبوع الكامل عدة أيام، ولكن فضل يوم الجمعة على سائر الأيام، وهكذا خلق الله تبارك وتعالى هذا الأرض، ولكن ليست كلها بسواء، يعني هناك فضيلة وأهمية لقطعات من الأرض على بعضها. يعني أرض مكة أرض كعبة الله وله فضيلة على سائر قطعات الأرض. نعم، وهكذا فضل الحرمين الشريفين على سائر بقاع العالم، وهكذا ليس كل شهر في الفضيلة سواء. وكذلك إن الله تبارك وتعالى خلق لغات مختلفة التي توجد في أنحاء العالم، لغات مختلفة متعددة حتى لا تعد ولا تحصى. ولكن الله تبارك وتعالى اختار هذه اللغة الكريمة وفضل هذه اللغة الكريمة على سائر اللغات المتواجدة في العالم. وهذا أنا لا أقول فحسب، بل يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم هناك آيات متعددة مختلفة مشيرة إلى فضائلها، وإنكم قد قرأتم ما شاء الله. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. وقال تعالى في موضع آخر: إنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وهناك آيات متعددة ولكن لا نبين لقلة الأوقات. وهكذا ورد في الحديث عن فضائلها، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
كانت لغة إسماعيل قد درست فجاء بها جبريل، فحفظنيها، يعني جاء بها جبريل فحفظنيها فحفظت. قال النبي صلى الله عليه وسلم، رواه روح المعاني. وهكذا قال الله تبارك، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. رواه الحاكم في المستدرك. فهناك كثير من الأحاديث والآيات القرآنية التي تفضل اللغة العربية على سائر اللغات، فمن علم ذلك أن لهذه اللغة الكريمة فضائل كثيرة في ضوء القرآن والحديث. نعم. وهكذا هناك أقوال للصحابة الكرام. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية، هذا تعلموا العربية فإنها تثبت العقل، فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة، وتزيد في المروءة. وهكذا هناك كثير من الأقوال، ولكن لا نبين، بل نبين شيئا من كل ذلك. فإلى هناك نحن علمنا وعرفنا فضائل اللغة العربية وأهميتها، وإن شاء الله الآن نعلم للغة العربية الكريمة أسماء عديدة، أسماء عديدة مختلفة، يعني ليست للغة العربية اسم واحد فقط، اللغة العربية لا، هناك للغة العربية أسماء كثيرة عديدة. اكتبوا: الأول أسماء اللغة العربية، هذا يقول العنوان. الأول لغة القرآن، ولغة الضاد، لغة الضاد، لغة القرآن، ولغة الضاد، ولغة الإسلام، لغة الجنة. فهناك 4 أسماء: لغة القرآن، لغة الضاد، لغة الإسلام، لغة الجنة. والعرب يقولون، وهذه حقيقة لا تنكر، أن مخرج الضاد لا يستطيع به إلا العرب. يعني لماذا تسمى العربية بلغة الضاد؟ نعم. فسببها أن مخرج الضاد لا توجد في لغة أخرى، لا توجد في لغة أخرى. على سبيل المثال، حينما نحن نريد أن نقول رمضان بالضاد، ولكن باللغة الإنجليزية ماذا نقول؟ رمضان، رمضان. لا نقول بزين، رمضان لا نقول، ماذا نقول؟ رمضان. فهكذا في كل شيء. فعلم من ذلك أن مخرج الضاد لا توجد إلا باللغة العربية، لذلك تسمى العربية بلغة الضاد. يعني من خصائص اللغة العربية الضاد. نعم، الضاد. ما معنى العربية؟ ما معنى العربية؟ العربية معناها الفصاحة، الفصاحة والبلاغة والوضاحة والبيان. معنى العربية الفصاحة والبلاغة
والوضاحة والبيان. ولأن العرب هم يعتقدون أنهم أفصح الناس. ماذا يعتقدون؟ يعتقدون أنهم أفصح الناس، ولذا يسمون أنفسهم بالعرب. يعني العرب لماذا يقولون أنفسهم العرب؟ إنهم يعتقدون أنهم أفصح الناس كلاما، ولذلك يسمون أنفسهم بالعرب، ويسمون غيرهم بالعجم، ويسمون غيرهم بالعجم. وهناك للغة العربية خصائص كثيرة امتازت بها من بين جميع اللغات المتواجدة في العالم. يعني خصائص، خاصة الشيء ما يوجد في غيره ما يوجد فيه ولا يوجد في غيره. فهناك خصائص لهذه اللغة العربية. الخاصة الأولى أقدم اللغات. اكتبوا خاص أقدم اللغات، يعني اللغة العربية لغة قديمة جدا، لغة قديمة جدا. فمن خصائصها الأولى أقدم اللغات. والثاني لغة السعة. سعة يعني فيه وسع كثيرة. لغة السعة، سعة، لغة السعة. الاشتقاق، من خصائصها الاشتقاق، يعني توجد في اللغة العربية الكريمة إن هناك يشتق لفظ من بعض اللفظ، يشتق. فالاشتقاق هي خاصة اللغة العربية. الاشتقاق خاصة اللغة العربية فقط، ولا يوجد في غير اللغة، في غير هذه. مزية المترادفات، يعني الرابعة مزية المترادفات، يعني المترادفات لا توجد في اللغة الأخرى. وهناك ينشأ سؤال أن في اللغة الأردية توجد مترادفات، ينشأ. ولكن في اللغة العربية كما قال هناك مزية المترادفات، فللغة العربية وبين اللغة الأردية فرق كبير، فجوة جدا. هناك المترادفات فقط لفظا. في اللغة الأردية توجد المترادفات لكن فقط لفظا، يعني ويكون معناه آخر. وفي اللغة العربية أيضا يكون هناك معنى واحد وله ألفاظ كثير جدا، ولكن في اللغة الأردية لا كثير، بل هناك واحد أو اثنين أو ثلاث. ولكن في اللغة العربية كثير جدا، لذلك قال مزية المترادفات. الخامس الجمع بين الضدين. الجمع بين الضدين يمكن أن تجي في ورقة الاختبار، يعني هذه الأسئلة، يعني بينوا خصائص اللغة العربية. الجمع بين الضدين. السادس تفرد العربية ببعض الحروف الخاصة. السادس تفرد العربية ببعض الحروف الخاصة. تفرد العربية ببعض الحروف الخاصة، ببعض الحروف الخاصة. نعم. السابع العربية تامة الحروف. العربية تامة الحروف. السابع. الثامن
الفرق بين الصفة والنعت. الفرق بين الصفة والنعت. التاسع سهولة العربية قراءة وكتابة. سهولة العربية قراءة وكتابة. نعم تم. كم كان؟ التاسع. 9. العاشر العربية لغة خالدة. نعم. ولكن هناك إن شاء الله نحن نبين أمامكم أن هناك بعض من الطلاب والدارسين إنهم يقولون ماذا نعمل بعد معرفة وبعد الحصول على المهارة في اللغة العربية مع أننا نسكن في بلد عجمي. مع أننا نسكن في بلد عجمي، فماذا نفعل بعد معرفة وبعد الحصول على المهارة في هذه اللغة الكريمة؟ هذا سؤال ينشأ في كل ذهن، ولكن حينما نسأل الطلاب الذين يرغبون في اللغة العربية لماذا تريد المهارة في اللغة العربية؟ فهو يقول لكي أفهم القرآن والحديث، وهذا لا يكفي. وهذا يعني هذا لا يكفي جوابا، ولكن هذا صحيح أيضا، لفهم القرآن والحديث صحيح، ولكن لا يكفي. أن هناك كثير من العلماء البررة وأسلافنا الكرام إنهم قد قاموا بإنجازات فائقة وخدمات عالية بتصنيف الكتاب وبتأليف المؤلفات باللغة العربية الكريمة. باللغة العربية الكريمة. فالحصول على المهارة في هذه اللغة الكريمة ذريعة وسبب وباعث لخدمة الدين في العالم كله. في العالم كله. وبعد الحصول على المهارة وبعد التمكن من اللغة العربية يمكننا أن نحصل على العلوم العالية والآلية من كتب أسلافنا الكرام. نعم. وكذلك القرآن والسنة في أي لغة؟ في اللغة العربية. فحينما نحن لم نعرف اللغة العربية ولا نتوجه إلى الحصول عليها، فكيف يمكننا أن نقتبس وأن نستفيد من هذه الكتب؟ فظهر من ذلك أن الحصول على المهارة في اللغة العربية ليست بلا فائدة. ليست بلا فائدة، بل لها فوائد كثيرة. فهناك إمامنا الكبير الإمام الغزالي رحمه الله كان من إيران ولغته الفارسية. اللغة الفارسية. ولكن حينما صنف كتابه القيم فاختار هذه اللغة الكريمة إحياء علوم الدين في هذه اللغة الكريمة. وهكذا هناك فضيلة الشيخ نور العالم خليل الأميني حفظه الله، كان من الهند، ولكن صنف كتبا قيما كثيرا غالية باللغة العربية. وأنتم تتحيرون حينما أنتم تستمعون أن العرب يطالعون كتابه، فهمتم؟ ويعينون كتابه لمقرراته الدراسية. العرب لا يعترفون العجم، لا يعترفون
عجم، ولكنهم اعترفوا ففيه شيء. فليست الحصول عليها بلا فائدة، فعلينا أن نركز عناياتنا الخاصة على الحصول عليها. نعم. وهناك قد قلت لكم حلول مشاكل اللغة العربية، أن هناك كثير من الطلاب إنهم يقولون أستاذ أنا أريد أن أحصل على المهارة في هذه اللغة الكريمة ولكن لا أستطيع، ولكن لم أتمكن. كثير من الطلاب يقولون، وبعض منهم يكونون أذكياء جمع ذكي، أذكياء، ولكنهم لا يجدون إرشاد المعلم، فبفقدان إرشاد المعلم إنهم يتحيرون. نعم. ولكنهم حينما يرجعون إلى أي أستاذ، إلى أي معلم، ويقومون بما يقول له الأستاذ فهم يفوزون. وقد بينت أمامكم قبل ذلك طريقة الحصول عليها، وهو 4 طرق: الاستماع، اكتبوا، الاستماع والقراءة والكتابة، القراءة يعني التكلم والنطق، وبعد ذلك الكتابة. فهناك الشيء الأول الاستماع، والشيء الثاني القراءة، والشيء الثالث النطق والتكلم، والشيء الرابع الكتابة. فبعد القيام بهذه الأشياء يمكننا أن نحصل على البراءة وأن نكون متمهرين في هذه اللغة الكريمة. ولكن متى؟ بعد القيام بهذه الواجبات. نعم. وكذلك قد بينت لكم مثالا أيضا. الطفل الصغير ماذا هو يفعل؟ أولا يستمع إلى كلمات أبيه وأمه ويفكر حسب ذهنه، ولكن هو يفكر، وبعد ذلك هو يحاول، فلا تنطلق لسانه إلا شيئا فشيئا. فأيضا نحن حينما نستمع خطبات عربية لخطباء العرب وبعد ذلك نحاول، فنحن نقدر عليها أيضا كيف؟ شيئا فشيئا، لا نكون أدباء في مرة واحدة. ماذا؟ يعني نحن نتدرج شيئا فشيئا. فلذلك عليكم أن لا تتحيروا ولا تتورطوا في بحر الحيرة والاستعجاب. نعم. بل أعمالنا الاجتهاد فقط. وحينما تكون اجتهادنا متواصلة فنفوز فوزا عظيما إن شاء الله. وهذا مما قال الله تبارك وتعالى: إن الله لا يضيع أجر المحسنين. وقد قلت لكم: من لم تكن له بداية محرقة لم تكن له نهاية مشرقة. اكتبوا جملة رائعة: من لم تكن له بداية محرقة
أحرق يحرق. من لم تكن له بداية محرقة لم تكن له نهاية مشرقة. فعلينا أن نحرق بدايتنا. من لم تكن له بداية محرقة من لم تكن له بداية محرقة لم تكن له نهاية مشرقة. وهناك قاعدة معروفة وقد سمعتم كلكم: إن العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كله. حتى تعطيه كله. إن العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كله. وهكذا علينا أن لا نضيع أوقاتنا في اللهو واللعب، لأن الوقت أثمن من الذهب. الوقت أثمن من الذهب. لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كله. كله صح. تعطيك كلك. صح كلك، ولكن هناك الخطأ. كلك صح. شكرا. والوقت كالسيف. والوقت كالسيف إن لم تقطعه يقطعك. إن لم تقطعه يعني حينما أنتم تضيعون الأوقات في هذه الأيام فالوقت يضيعك فيما يستقبل من الزمان. صح؟ يعني إن أنتم تضيعون الأوقات في هذه الأيام، يعني في زمن طلب العلم، فالوقت يضيعك. الوقت يضيعك. فعلينا أن نركز عناياتنا البالغة وأن نكثف جهودنا المتواضعة في الحصول على المهارة في هذه اللغة الكريمة. وكما أرشدتكم إلى 4 أشياء علينا أن نقوم بهذا. نعم، الاستماع، يعني في الأوقات الفارغة والخالية علينا أن نستمع خطباء العرب. علينا أن نستمع خطباء العرب. هناك على قناة يوتيوب أنتم تفحصون حينما، وهناك تجدون خطباء كثيرة جدا. وهكذا للشيخ السيد أبو الحسن علي الحسن النبوي هناك يعني خطاباته أيضا موجودة هناك. حينما أنتم تستمعون فأنتم تجدون خطباته قيمة غالية جدا وسهلة ميسورة أيضا. إنه مفكر إسلامي شهير. نعم، وكلكم تعلمون ما شاء الله. من الضروري هناك أن لا نضيع أوقاتنا. فهناك 4 أشياء، فكيف نقوم بها؟ يعني نستمع خطباء العرب، وبعد ذلك نحاول للمطالعة، وهناك حصة للمطالعة أيضا. فعليكم أن تطالعوا كل يوم كتابا واحدا كما هو نظام الدورة. وهكذا الشيء الثالث النطق والتكلم. لا بد أن يكون كلامكم والتحدث باللغة العربية، ولا أستمع من أي واحد كلاما بلغته الوطنية أي بلغته الأخرى، بل لا بد أن يكون كلامكم وتحدثكم وحواركم ومناقشتكم في الغرفة، خارج الغرفة، في المدرسة، خارج المدرسة، نعم، داخل المدرسة، في أي مكان عليكم اللغة العربية. فبعد ذلك أنتم تكونون مقيمين بهذه الواجبات الضرورية للحصول على المهارات في اللغة العربية. فالشيء الثاني. والشيء الرابع الكتابة، وهناك حصة من كتابة المذكرة.
فعليكم أن تكتبوا كل يوم. نعم. فهذا قد ألقيت عليكم تجاه اللغة العربية، فما أصاب منه فهو من الله الرحمن، وما أخطأ مني فهو من نفسي ومن الشيطان، والله هو المستعان. والسلام عليكم ورحمة الله.